هنا الديكو اللي هو موزع نتاع هذا. هنا عندنا الديكو، عندنا من هنا طبعا هذا ال gear، ال boîte à vitesses، هذه ال gear اللي هو ال vitesse نتاعها. عندنا هذا كابل نتاع l'embrayage، خيط نتاع ال débrayage اللي هو هذا نتاع الكلاتش. هذا بلف التبخير نتاع ال boîte نتاع علبة السرعة، لأن حتى علبة السرعة فيها بلف نتاع تبخير، كلهم يعني فيهم لازم يكون يتنفس، ما كانش ما يولي ال joint spi يضيع في الزيت. عندنا هذايا من هنا المروحة نتاع ال radiateur وال radiateur. عندنا من هنا هذا الحامل المحرك او ال support moteur اللي هو منه كاوتش ومنه الومنيوم. هذا عندنا هنا تحت منا ال chaîne distribution او ال courroie او الحزام تاع المسنن هذاك، تحت منه لوطا الدينامو، هذا الدينامو، هذا ال courroie نتاعو اللي هي السبته نتاعو نتاع الدينامو.